بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو ولا